بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الدرس رقم 28 في سلسلة سي اس اس، واللي غنتكلمو فيه على لا بروبريتي فلوت اللي كتسمح لينا نفلوطيو ان اليمون اغوش و بيان ادروات. كلمة نفلوطيو ما واضحاش، حنا دابا واضحة. راه باغيين كنتكلمو في البوزيسيونمون ديال لي زيليمون في لاباج ديالنا. انا عندي هنا اون باج اش فيها واحد باراغراف هنا، وعطيه كلاس سميتو بي ان باش نغير في السي اس اس، و دو زوطخ باراغراف هما دايرين في كومونتير، وغنبقى نبدل ما بيناتهم. دونك مبدئيا هذا هو الباراغراف اللي كاين. فاش غنغير لا فالور ديال الفلوس غنجي ندير هذا، من بعد غنجي ندير هذا. هانتوما دابا تفهموا من بعد. وعندي اون ايماج، وعندي ان اوتر باراغراف درت فيه دو تكست لورم ابسم. واللي ما عرفش لورم ابسم هو تكست فو كتستعمل غير فاش كتكون كديفلوبي السيت ديالك. ولا جينا لاباج ديالنا، ها هو الريزولطا مبدئيا. بعض المسائل اللي غنذكروها اليوم باقيين غنتوسعوا فيها لما نتكلموا ان شاء الله على لي موديل دو ديسبوزيسيون او لي لاي اوت بلونغلي. ولكن اليوم غنتكلموا على مساله وحده، حاولوا تضبطوها معايا. اذا لاحظتوا هنايا راني عندي ما يسمى بلو فلو نورمال ديال لي زيليمون ديالي، وهو كالتالي: لي زيليمون دو بلوك كيتافيشاو كيف ما شرحنا، كل واحد في السطر الخاص به، وكياخذ جميع لاسباس المتاح ليه. فمثلا هذا الباراغراف هذا افيشا في السطر الخاص به وخدا جميع لاسباس المتاح ليه. الا جيت درت ليه الباك جراوند كولور غياخذ حتى الاخر ديال لا لين. اما لي زيليمون اون لين كيتافيشاو سور لا ميم لين وكياخذوا لاسباس اللي كيحتاجوا. فهنا مثلا عندي ان اليمون اون لين اللي هو ليماج سي ان اليمون اون لين، فراه خدا غير لاسباس اللي يحتاج. هادشي اش كتلاحظوا، هاد الباراغراف الثاني بدا من موراه مباشره. شتي؟ وباش يبان لكم بان هذا كيبدا في لا ميم لين وكياخذ على غير لاسباس اللي محتاج، غنجي ندوبلو هاد ليماج هادي. غنجي هنا كونترول سي ونجي ندير كونترول في. الا رجعت هنا واكtualisيت كتلاحظوا ليماج لصقات حدا ليماج. اذا ما كتاخذش اون نوفيل لين وكتاخذ غير لاسباس اللي محتاجه. مزيان. هادشي راه فايتين نتكلم عليه دابا. كتقولي ما كتقول حتى شي حاجه جديده. الجديد ان هاد لو كومبورطمون اللي شرحت كيتسمى لو فلو نورمال. هو السؤال دابا، اذا ما عجبكش هاد لو فلو نورمال وبغيتي تغيرو شنو دير؟ هنا فين كيجي الدور ديال لا بروبريتي فلوت كتخرج ليك ليليمون اللي استعملتيها فيه من لو فلو نورمال، وكتولي انت اللي كتحكم في البوزيسيون ديالو. نجيو نشرحها دابا بلي زيكزامبل. اول حاجه غنجي نحيد هاد ليماج باش محتاجها، غير شرحت لكم بها شنو هي اون لين. الوغ في ستيل اش داير هنا؟ داير لا لارجور ولا اوتور ديال ليماج ديالي، حيت ليماج كبيره بغيت نصغرها انا باش تبان لكم تما. والباراغراف داير فيه ديسبلاي ان لاين باش ما يبقاش اون بلوك، ومكبل الخط غير باش يبان مزيان. وهنا عندي لا كلاس بي ان مستعملها 3 المرات، هادشي جديت هنا بوان بي ان. اذا اي حاجه بغيت نديرها في لا كلاس نطبقها هنايا. وعندي اي دي بي 2 لان عندي الباراغراف بي 2 داير فيه اي دي هنا. اذا لاحظتوا هنا اش كيقول هذا الباراغراف: سيت ايماج نو فلوت با الوغ الي افيشي نورمالمون. اذا ليماج ما كتفلوطيش دابا، فالي افيشي نورمالمون. هذا هو الافيشاج طبيعي. فغنجي اول حاجه دابا غنهز هذا لو تكست هذا، كونترول اكس ونحطو هنا كونترول في اونجستري. فشنو طرا لنا دابا؟ ها هو افيشا ليا لو بروميي باراغراف. شوف ها هو، تبعوا ليماج في لا ميم لين، عاد تبعوا لو دوزيام باراغراف هنايا. لاحظوا دابا شنو غندير؟ غنجي للستيل هنايا وغندير فلوت دو بوين وغندير ليفت اونجستري. ولاحظوا شنو غيطرا. اش كتلاحظوا بان دابا ولا هاد لي دو باراغراف هادو تكست كامل ولا كينيوري هاد ليماج هادي وكانها ما كايناش. هذا هو معنى فلوت. يعني فلوت كتخرج داك ليليمون من لو فلو نورمال، فكيوليو لي زوطخ اليمون كيتجاهلوه كيتصرفوا وكانه ما كاينش. ايوا واش كتلاحظوا اش قلنا هنا؟ سيت ايماج فلوت اغوش اي لو تكست فالون اوربي. شفتوا هو لو تكست ولا كيحيط بها. شي مرات يمكن يكون هذا هو لو ستيل اللي انت باغي، مثلا في لي جورنو في لي ريفي هذا هو الستيل اللي كيبغيو. ما كيبغيش يدير ايماج بوحدها وعاد ينزل يدير لو تكست، لا، لان عندهم بزاف ديال لو تكست ومحتاجين لاسباس، فكيلصق ليماج ويحيط بها لو تكست. راه كنديرو داك ليفي باستعمال لا بروبريتي فلوت ونديرنا اغوش. اذا جيت درت ادغوات غنجي هنا بعدا نهز هاد لو تكست هذا كونترول اكس ونحطو هنايا. ودابا بغيت ليماج تفلوطي
ادروات. هادشي كامل مبقاش محتاجو نحيدو. نجي سي اس اس وهنا غندير رايت، فغيدير لي لا ميم شوز، غيحط ليماج هنا ادروات وداك لو تكست كامل غيحيط بها. لاحظتو هو دار لي ليماج ادروات ولو تكست كامل حاط بها من الجهات الاخرين، ولا كيعتبر ديك ليماج وكانها ما كايناش في لو فلو نورمال. اذا قبل ما ندوز لا بروبريتي اللي موراها نعاود نشرح رابيدمون اش كتقول لا بروبريتي فلوت. انا كندوخاتني في الاول واحد شويه. الوغ لا بروبريتي فلوت تو سامبلومون الدور ديالها انها كتخرج واحد ليليمون من لو فلو نورمال. لو فلو نورمال هو التصرف الطبيعي والبوزيسيونمون الطبيعي ديال لي زيليمون بلوك و لي زيليمون ان لاين كيما شرحناهم من قبل. الا بغيتي واحد ليليمون ما بغيتيش لي زيليمون الاخرين يبقاو يتعاملوا معاه وكانه بلوك وكانه ان لاين، بغيتي تقول لهم اسيدي هذا اصلا خرجوه ليا من داك التصرف الطبيعي ديالكم، ما تبقاوش تعاملوا معاه على داك الاساس. فاش كدير فلوت وكتقول لهم في اين جهه بغيت نحط هاد ليليمون هذا، بغيتي تحطو اغوش كدير ليفت، بغيتي تحطو ادروات كدير رايت، بغيتي ما يكونش عنده اصلا فلوت كدير نان. الا درتي هنا نان راه يرجع للتصرف الطبيعي ديالو. ها نجم شتي رجعنا للتصرف الطبيعي دابا. شفتو دار ليا الباراغراف الاول، وبما انني درت هذا الباراغراف ان لاين فكتلاحظوا ما نقصش السطر، ما عطاش اون نوفيل لين. تبعوا لي هذا ليليمون اللي هو ديجا ان لاين، وتبعوا لي عاوتاني لو دوزيام باراغراف لان داير فيه ان لاين هادشي ما نقصش السطر. اذا هذا هو التصرف الطبيعي دابا اذا ما استعملناش لا بروبريتي فلوت. مزيان اذا كانت من المسائل تكون واضحه، واللي مازال ما ضبطهاش مزيان غير يصبر حتى نوصلوا ان شاء الله لا بارتي ديال لو موديل دو ديسبوزيسيون غتوضح الامور هنا. لا بروبريتي الثانيه هي لا بروبريتي كلير. وفاش كنستعمل لا بروبريتي كلير كنستعملها الا ما بغيتش واحد ليليمون يبقى يفلوطي بجنب داك ليليمون اللي مستعمل فيه لا بروبريتي فلوت. مثلا نستعمل دابا فلوت، نرجعو هادي رايت كما كانت، نرجع هنايا اكتواليزي، فكتلاحظ بان دابا هاد لي دو باراغراف راهم انيورين، هذا تجاهلوه ياك. الا بغيت مثلا انا لو دوزيام باراغراف ولا لو بروميي باراغراف ما يبقاش مانيوري، هذا يولي مدخلو في الفلو، كنستعمل هنا لا بروبريتي كلير. باش نشرح لا بروبريتي كلير غندير كيلكو شونجمون. غنجي هنايا وغنهز ليماج نحطها الفوق، يوليو الباراغراف تحت منها بجوج، وغنجي هنا نحيد هاد ديسبلاي ان لاين اونغيستري اكتواليزي. دابا ما بقاوش هاد لي دو باراغراف ان لاين، ولكن راه باقي الفلوت. لاحظتوا لان مادام داير رايت هنا راه باقي الفلوت. دابا اذا بغيت الباراغراف 2 بوحدو يولي معتبر ليماج داخله في لو فلو نورمال، بي 1 كيتعامل معها على اساس انها فلوطي يبقى يتجاهلها، ولكن بي 2 يتعامل معها على اساس انها في الفلو. دونك غنجي ندير واحد المساله بعدا، غندير هنا لو تكست 40 بيكسل. فلاحظوا اش صافي هاد لا لين هادي، لاحظتوا ان هاد لو تكست جاهل هاد ليماج هادي، شتي لونفلوبي هبطات للسطر، هذا هو كانه ما داخلش في الفلو، كانه صافي وصلت لافان وهذا ما داخلش في الفلو. وهذا لا ميم شوز. لاحظوا دابا الا جيت هنايا واستعملت لا بروبريتي كلير، دونك غندير كلير ونعطي هنا لا فالور بوت. حنا نشرحوا لي فالور اللي كتاخذ هاد كلير. لاحظوا دابا شنو غيطلع بعدا مبدئيا. اش كتلاحظوا دابا طلع رغم انني ندير فلوت لهادي، هادي تجاهلت داك لا بروبريتي. علاش؟ لان لقاتك داير فيها كلير. انا اذا الا بغيتي تفلوطي واحد ليليمون ولكن ماشي بالنسبه لكلشي، فكدير في داك ليليمون فلوت، فالليليمون كاملين كيتجاهلوه. جيتي قلتي لا بغيت هاد ليليمون ما يتجاهلوش، بغيتو يتعامل معاه كانه داخل في لو فلو، هنا فين كتستعمل كلير. اذا هاد لو تكست هذا باقي كيعتبر هاد ليماج هادي ما داخلاش في لو فلو نورمال، ولكن هاد لو تكست هذا ولا كيعتبرها داخله في لو فلو نورمال لاننا استعملنا فيه كلير. دابا نجيو شنو هاد بوت هادي؟ بوت يعني من الجهات بجوج، بوت يعني معا من جهتين بجوج. الوغ هنا يمكن لي ندير غير ليفت اونغيستري، شي ما خداش بعين الاعتبار. الا درت رايت اونغيستري كتلاحظوا خدا بعين الاعتبار، يعني كنقول ليه باغي نكليريه من الليمن ديالو. هاد لو تكست هذا من الليمن ديالو ما بغيتوش يعتبر هاد ليماج هادي خارجه من لو فلو. نعاود هاد لو تكست هذا كيجي الاخر ديالو اللي هو اليمين. علاش جا اليمين؟ لان داير ليه هنا رايت. قلب واش كاين شي اليمون باغي يخرج من لو فلو، بيان سور ها هي ليماج داير فيها رايت.
ولكن بما انني هنا داير كلير رايت فما كنبقاش مسوق لهاد لوردر هذا كنلغيه. اما الا درتي هنا لافت علاش ما درت والو؟ لان كتقول لي في هاد لو تكست هذا الا كان واحد ليليمون اغوش ديالو فتجاهل لي الا كان فيه فلوت. اذا الخلاصه دابا اللي مازال ما استوعبش شي حاجه واللي ما فهمنيش كاع مزيان، يعني يمكن يكون الشرح ديالي شويه باقي ضبابي شويه، المسائل ما وضحتش مزيان، غير يصبر فاش نجيو ان شاء الله لي موديل دو ديسبوزيسيون راه غتوضح الامور هنا مزيان. اللي تعقلوا عليه جوج ديال الامور. كاين ان فلو نورمال، هاد الكلمه خصها تحفظ. لو فلو نورمال هو لو كومبورتمون العادي ديال لي زيليمون بلوك اي ان لاين، كما شرحنا اليمون بلوك اش كيدير اليمون ان لاين اش كيدير. داك لو كومبورتمون الطبيعي ديالهم كيتسمى لو فلو نورمال. الا ما عجبكش داك لو فلو نورمال بالنسبه لان اليمون بغيتي تخرجو من داك لو فلو وانت تحكم كيفاش بغيتي يتافيشا في لاباج ديالك، فكتستعمل لا بروبريتي فلوت. فكتقول لي هاد ليليمون هذا بغيت نكحزو ادغوات الا درت فلوت دو بوين رايت، ولا بغيت نكحزو اغوش الا درت فلوت ليفت، ويوليو لي زوطخ اليمون يتجاهلوا هو كانه ما داخلش في لو فلو. ايوا واذا استعملتيه في واحد الاليمون فلوت ولكن ما بغيتيش كاع لي زيليمون يتجاهلوا، بغيتي واحد الاليمون يتجاهلوا واحد الاليمون ما يتجاهلوش، ليليمون اللي بغيتيه ما يتجاهلش هذا يعني يعتبر داخل في الفلو كتزيد فيه لا بروبريتي كلير، وكدير كاينه هنا رايت كدير حتى هنا رايت. اذا كنتمنى الشرح يكون واضح ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.